شفتوا علاش بن سبعيني ديما مقلق؟ وارثها من عند اللاعبين اللي قبل. كريم زياني في هذه اللقطه خلطها مع جولدين ولاعبي الاوروغواي. الناس تورث الموهبه وحنا ورثنا الحراره والقلقه. بمناسبه انه راح نلعبوا للمنتخب الاوروغواي مقابله وديه تحضير لكاس العالم، تفكروا مع بعض اخر مقابله جمعت المنتخبين الاوروغواي والجزائر في اوت 2009. في هذاك الوقت كنا مازال ما حسمناش تاهل لكاس العالم. الاوروغواي بقياده جولدين سواريز وكافاني اللي دخل في الشوط الثاني. هذه المقابله كانت اول مقابله لمراد مغني مع المنتخب الوطني. سعدان دخل بثلاثه في الدفاع، ربعه في الوسط وثلاثه في الهجوم. كواوي في الحراسه، بوقره، بالحاج والعفاوي في الدفاع، المشيه، منصوري، زياني، مراد مغني في الوسط، مطمور، جبور وغزال في الهجوم. سعدان غامر ضد الاوروغواي وسواريز ولعب بثلاثه في الدفاع، هكذاك ما قدروش يسجلوا عليه. في هذاك الوقت المدافعين كانوا يسجلوا اكثر من المهاجمين تاع المنتخب الوطني. 5 جوي كان معمر جماهير، استاد مبلع. طلعت المقابله وفي الدقائق الاولى المنتخب الوطني كان الافضل. مطمور اللي كان منين ذاك ويخدعنا بسلسله تاع مراوغه، كان افضل لاعب من جانب المنتخب الوطني في الشوط الاول. في العشر دقائق الاولى كنا الاخطر وصنعنا شحال من فرصه سانحه للتسجيل. وصلنا لمرمى المنتخب الاوروغواي في شحال من مناسبه، وعندك زياني هنا كي يقلب يديه ويرفدها بالمقاس. الحاج هو اللي كان منفذ رقم واحد للكرات الثابته والمخالفات، الحاب يخدعنا ويسجل من هذا الركن. الجماهير كانت قاعد تستنى في اداء مراد مغني في الوسط. مغني في هذه المقابله نسانا في زيان باللمسات نتاعو والمراوغه تاعو. شوف هذه الكره الطويله المطمور اللي تالق راوغ زوج لاعبين ودخل منطقه الخط، صنع هذه الفرصه وسدد. هنا الحظ ما كاش مع مطمور في هذا الكره. اول فرصه لسواريز والاوروغواي كانت فرصه خطيره، كواوي صد هذه التسديده الصاروخيه من سواريز مش نورمال. سعدان غامر بثلاثه في الدفاع. سواريز في لحظه لقى روحه امام المرمى، مزيه صدها كواوي، مزيه فورلان ما لعبش في هذا المقابله. غزال اللي كان معروف عليه انه يلعب بدون في هذا الكره دار اللي عليه، راوغ زوج لاعبين واحد فيهم طاح في الارض. غزال اللاعب المقاتل كان يحارب على الكره نتاعو، كان يشمخ تريك، بصح كان ضعيف من جانب التهديف، قليل وين يماركي. هنا كنا نهاجموا بزوج لاعبين ضد 5. كره ارتدت ورجعت لزياني. زياني كان معروف عليه انه يلعب الكرات الطويله، كانت تمريراته دقيقه بالمقاس. في هذه المقابله ربحنا حراره وبروح الفريق، مالغري الكوارث اللي كان دايرهم سعدان في الخطه، بصح اللاعبين كانوا يمروا بفتره عاليه في المنتخب، داروا اللي عليهم. كنا ديجا ربحنا مصر ومتصدرين المجموعه في تصفيات كاس العالم. في هذه اللقطه الجماهير قاعد تفاعلت مع مراد مغني. كي شغل سجلنا هدف مراد مغني في هذه اللقطه اتحف. كنا حابين نشوفوا لاعب مهارات وفنيات مستوى مغني في المنتخب الوطني. شوف هذه اللقطه الخرافيه، هنا ستاد تقلب شفالها كي شغل سجلنا هدف، كاع فرحنا بمغني في هذا الكره. كواوي اللي كان متالق ومنع زوج ولا 3 اهداف في هذا المقابله. كنا بثلاثه في الدفاع، كانت المساحات فارغه، كانت عندهم هذه الفرصه الخطيره اللي صدها كواوي. هذه كره الهدف اللي سجلوا المنتخب الاوروغواي، بصح كان تسلل. شوف هنا استماته قويه من اللاعبين، هنا كانوا صح يلعبوا حراره وطايح اكثر من مره. هذه التسديده ارتدت من كواوي سجلها. هنا المهاجم كان متسلل. في هذاك الوقت اللاعبين تاعنا كانوا قبل كل مقابله يسمعوا الاغنيه تاع الطالياني اللي زالجيريا راسه واللي يخرب فينا باص، ويدخلوا